وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوا
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون وترى